Salam alaikum mon cher élève, comment vas-tu? J'espère que tu vas bien. Est-ce que tu as déjà commencé la préparation pour l'examen normalisé؟ أتمنى أن تكون قد بدأت المراجعة. في اليومين الأخيرين توصلت بعديد من التعليقات يقول فيها العديد من التلاميذ بأنهم يعانون من قلة التركيز وخائفين من يوم الامتحان. لذلك ارتأيت أن أسجل هذا الفيديو وأعالج فيه هذا الموضوع. إذا إن كنت تعاني من قلة التركيز وخائف من يوم الامتحان وخصوصا في مادة الفرنسية، لا عليك، سنعالج كل هذا في هذا الفيديو، فقط طبق ما سأقوله. إذا قبل الامتحان ماذا يجب عليك فعله؟ لا تترك كل شيء يتراكم عليك، ابدأ بمراجعة الدروس مبكرا، يعني إن كنت لم تبدأ بعد المراجعة فهذا هو الوقت المناسب لتبدأ. ولكن كيف ذلك؟ نظم وقتك برسم خطة للمراجعة أو حضر استعمال الزمن، تضع فيه توقيت للمواد والتزم به. يعني في هذه اللحظة عند انتهاء الفيديو حضر ورقة وقلم وقم برسم خطة للمراجعة، يعني مراجعة الدروس، وكذلك ارسم استعمال الزمن، تضع فيه جميع المواد المراد مراجعتها وكذا التوقيت المناسب لك. ثالثا، راجع دائما في نفس المكان. إن كنت تراجع مثلا في البهو أو في الصالة أو في غرفة النوم، فراجع دائما في هذا المكان والتزم بالمراجعة فيه. لماذا؟ هذا سيذكرك بمجموعة من المعلومات يوم الامتحان عند تذكر المكان. مثلا يوم الامتحان قد تتذكر شيئا في المكان الذي كنت تراجع فيه، وهذا سيذكرك بمجموعة من المعلومات. رابعا، تناول طعاما صحيا غنيا بالسكريات الطبيعية أثناء المراجعة، كالتمر، التين المجفف اللي هو الشريحة، اللوز، الفواكه والخضار. هذه المواد كلها غنية بالسكريات والمواد الطاقية التي ستنشط ذاكرتك وتركيزك. خامسا، اشرب كثيرا من الماء لتنشيط الدماغ. الماء يساعد على تنشيط الدورة الدموية والدماغ. إذن دائما ضع قنينة ماء بجانبك أثناء المراجعة. سادسا، نم مبكرا واستيقظ مبكرا للمراجعة. لماذا؟ لكون النوم الصحي يكون بالليل. إذن التزم دائما بتوقيت مضبوط، توقيت مضبوط قد تدخله في استعمال الزمن فقط في هذا الشهر، وعند انتهاء الامتحان قد تسهر كما تشاء، ولكن عند المراجعة يجب أن تضبط وقت النوم ووقت الاستيقاظ، وحبذا لو تراجع في الصباح الباكر. أثناء أو في يوم الامتحان، ماذا يقع في يوم الامتحان؟ كيفية التعامل مع ورقة الامتحان. كيف ذلك؟ قبل أن يعطيك المراقب الورقة تنفس بعمق، اشرب قليلا من الماء لتنشيط الدورة الدموية وتحفيز الدماغ على التركيز. ثم تصفح ورقة الامتحان لأخذ فكرة عن المضمون. يعني إن كانت ورقة، ورقتين أو 3 ورقات، يعني أو 3 أوراق، باردون، أو 3 أوراق، يعني تفحصها كلها لتأخذ فكرة. هذا تطبقه في جميع المواد، ليس فقط في مادة الفرنسية. وفي مادة الفرنسية وكذا في مادة العربية يمكنك أن تطبق الطريقة التالية للتعامل مع الأجوبة. compréhension de l'écrit sera notée sur 6 sur 20. إذا هذه راه كنت قلتها comprehension راه 6 على 20. إذا comprehension كيفاش تتعامل معها؟ اقرأ النص مع الأسئلة قراءة أولية لتفهم مطلوب منك. يعني اقرأ النص لو تكست avec les questions de comprehension، يعني تقرأ الكل. ثم ثانيا أعد قراءة النص بتأمل لتفهم مضمونه، يعني النص وحده لو تكست seulement pour le comprendre. 3. اقرأ أسئلة الفهم واستعن بقلم الرصاص للتسطير على الأجوبة أثناء قراءة النص للمرة الثالثة. يعني اقرأ النص، اقرأ الأسئلة وارجع للنص، سطر عليه عن الأجوبة. بعد ذلك اكتب كل الأجوبة في ورقة الوسخ أو المسودة أو bien le brouillon. بعد ذلك نقولها في ورقة التحرير. Langue et communication sera notée sur 6 sur 20. دونك اقرأ جميع التمارين للتعرف عليها. بالنسبة للكوميونيكاسيون اقرأ جميع التمارين للتعرف على التمارين السهلة والتمارين الصعبة. لماذا؟ لأنك ستبدأ بالإجابة على التمارين السهلة مع كتابة رقم التمرين بيان سور إجباري. يعني بدأ بالتمارين السهلة واكتب رقم التمرين. يعني مثلا كان التمرين الثالث هو التمرين السهل، اكتب 3 بالأسود وبالأخضر ليكون واضح، ثم أجب عليه. إذا أجب عن التمارين السهلة، بعد ذلك مر للتمارين الصعبة. بالنسبة للتمارين الصعبة استحضر القواعد الخاصة بها، اكتبها في المسودة أو ورقة الوسخ لتساعدك على الإجابة. مثلا تجد مشكل في لا كونسيسيون، اكسبريمي لا كونسيسيون، لا تعرف كيف تجيب عن التمرين، اكتب القاعدة الخاصة بلا كونسيسيون، بعد ذلك طبقها على التمرين وستكون قد أجبت جيدا.
production écrite on passe à la production écrite هي اللي فيها أعلى نقطة 8/20 ou bien 8/20. إذا بالنسبة برودكسيون إكريت احرص على قراءة الموضوع، اقرأ الموضوع جيدا على الأقل مرتين ثم سطر على الكلمات المفتاحية بقلم الرصاص. اكتب أي فكرة أو كلمة تخطر على بالك وسطر على هذه الفكرة، هذه فكرة مهمة جدا ونقطة مهمة. أي فكرة جاءتك اكتبها في ورقة الوثق، سواء كانت كلمة كانت فكرة اكتبها، إذا لها علاقة بالموضوع اكتبها في ورقة الوثق قد تحتاجها أثناء الكتابة. ثالثا نظم الأفكار الخاصة بالمقدمة وتلك الخاصة بالعرض ثم الخاتمة. إذن كيف ذلك؟ عندما تكتب أفكار وكلمات في ورقة الوثق ستنظم هذه الأفكار الخاصة بالمقدمة أو بيان l'introduction لوحدها، والخاصة بالعرض أو بيان لو ديفلوبمون لوحدها، والخاصة بالخاتمة أو بيان conclusion لوحدها. conjugue les verbes à l'imparfait et au passé simple. هذه خصك ترد ليها البال. La conjugaison tu dois faire attention, tu dois conjuguer les verbes à l'imparfait et au passé simple. راجع جيدا الموضوع الذي كتبته في ورقة الوثق ثم انقله بخط واضح في ورقة التحرير. إذا يجب عليك استعمال ورقة الوثق أو المسودة عند تحرير الموضوع، عند كتابة الموضوع. راجع الأخطاء، راجع الأفكار، كل شيء راجعه في ورقة الوثق ثم انقل الموضوع في ورقة التحرير بخط واضح، وتجنب استعمال المبيض وبيان لو كوريكتور. سادسا أو وأخيرا راجع ورقتك جيدا قبل تسليمها، يعني ستراجع الورقة من comprehension de l'écrit مرورا langue et communication وأخيرا production écrite. وأتمنى لك التوفيق والنجاح.